أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. سبحان الله ملأ الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش وسعة الكرسي. سبحان الله ملأ الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش وسعة الكرسي. سبحان الله ملأ الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش وسعة الكرسي. لا إله إلا الله ملأ الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش وسعة الكرسي. لا إله إلا الله ملأ الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش وسعة الكرسي. لا إله إلا الله ملأ الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش وسعة الكرسي. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرج قائم آل محمد. الحمد لله الذي عرفني نفسه ولم يتركني أعمى القلب. الحمد لله الذي جعلني من أمتي محمد ومن شيعة علي بن أبي طالب ولم يجعلني من سائر الأمم. الحمد لله الذي جعل رزقي في يديه ولم يجعله في أيدي الناس. الحمد لله الذي ستر ذنوبي ولم يفضحني بين الخلائق. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرج قائم آل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم إن رسولك الصادق المصدق الأمين صلواتك عليه وآله قال إنك قلت ما ترددت في شيء أنا فاعله كترددي في قبض روح عبدي المؤمن يكره الموت وأكره مساءته. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل لوليك الفرج والعافية والنصر ولا تسؤني في نفسي ولا في أحد من أحبني. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اللهم إن هذه صلاتي صليتها لا لحاجة منك إليك
إليها ولا رغبة منك فيها إلا تعظيما وطاعة وإجابة لك إلا ما أمرتني به إلهي إن كان فيها خلل أو نقص من ركوعها أو سجودها أو قيامها أو تشهدها فلا تؤاخذني وتفضل علي بالقبول والغفران برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرج قائم آل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك الراحة عند الموت والمغفرة بعد الموت والعفو عند الحساب. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرج قائم آل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. يا من لا يشغله سمع عن سمع، يا من لا يغلطه السائلون، يا من لا يبرمه إلحاح الملحين، أذقني برد عفوك ومغفرتك وحلاوة رحمتك. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. يا من يفعل ما يشاء ولا يفعل ما يشاء غيره. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرج قائم آل محمد.